سؤال جراحة لذيذ هو سيرجيكال اناتومي، يعني الميديال باوندري بتاع الهاسلباخ تراينجل، اللي هو لو تفتكروا في الانتيرو ابدومينال وول منطقة ويك كان بيحصل من خلالها الدايركت انجوينال هيرنيا. هذه المنطقة اللي هي ممثلة في تراينجل دي كان ليها بوردرز واضحة، عندها مثلا ادي الانجوينال ليجامنت هنا كبوردر، وادي الناحية دي اللي هو الميديال باوندري بتاعها هو الجزء ده من الايه، ادي الريكتاس ماسل اهي، وده اللينيا سيميليوناريس بتاعتها، فده الجزء ده هو ده الميديال باوندري بتاع الايه الهاسلباخ تراينجل. فهو لما بيسأل هنا بيقول ايه هو الميديال باوندري بتاع الهاسلباخ تراينجل، كان اللينيا ايه سيميليوناريس اللي هو بادئ من الريكتاس ماسل الجزء اللاترال بتاعها. فهنا هوت اللينيا سيميليوناريس يمثل الميديال باوندري بتاع الهاسلباخ ايه تراينجل، اللي قلنا الويك بارت من الابدومينال وول اللي بيحصل من خلاله الدايركت ايه هيرنيا. فدي مهم قوي نعرف ايه البوردرز بتاعته، ادي الانجوينال ليجامنت، وادي هنا هوت اللينيا سيميليوناريس اللي هي ادي الريكتاس ماسل، ودي اللينيا سيميليوناريس دي كانت تمثل الميديال بوردر بتاع الايه الهاسلباخ تراينجل اللي فيه ضعف في منطقه الابدومينال انتيرو ابدومينال وول فيه. عندي طفل غير 9 أيام عمل circumcision but the wound didn't stop bleeding، على طول bleeding. دايما كانوا يقولوا لنا في البيدياتريكس اي طفل بعد السيركمسيجن او في الجراحه هتستمر البليدنج دايما نفكر في الهيموفيليا، بس تعالوا نشوف هل دي هيموفيليا ولا حاجه ثانيه. On examination he is pale and has tachycardia، ده common من البليدنج، حصل انيميا وبالور وتاكيكارديا. There is oozing of blood around the circumcision wound، في oozing للبلد حوالين الوند، والكانيولا is inserted and the blood cross match sent. ماشي الروتين بيتعمل. There is now oozing around the cannula site. Investigations reveals، هي دي بقى اللي هتشخص، وانا بعتذر المفروض كل دي capital letters، بس انا يعني تم تحويل كان كله مكتوب بالكابيتال، كان صعب جدا قرايته، حولته لسمول عشان بس يبقى فيه مقروء. فمعذره اذا كان في ايرورز، دي جايه من السورس الاصلي اللي انا بشتغل عليه اساسا. فالانفستيجيشنز بينت ايه، هيموجلوبين 8.4 جرام بير دي ال، يعني في انيميا واضحه جدا من هيموراجيك انيميا شديده، ونورمال وايت بيسيز وبليتلت كاونت، يعني جميل واضح الانيميا واضحه من الهيموريج. بروثرومبين تايم 15 ثانيه، كنترول ما بين 12 ل 15، يعني نورمال بروثرومبين تايم. اكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم اكتر من 120 ثانيه، هو المفروض الكنترول بتاعه 25 ل 35، ده اكتر من 120. يعني انا عندي حاله بليدنج في طفل صغير، خدوا بالكم الخلاصه يعني في طفل لسه مولود، حاله بليدنج جامده، والبروثرومبين تايم سليم، والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم ايه prolonged. دي تيبيكال حاله هيموفيليا بدون مناقشه. ليه؟ ادي الكواجيليشن كاسكيد اهو، لو تفتكروا هنا اهوت ادي فاكتور 8 اهو، وفاكتور 9 اهم اللي هم ليهم علاقه بالهيموفيليا، وفاكتور 8 طبعا هو ايه اشهر. فاكتور 8 ده ملوش دخل ايه بالبروثرومبين تايم خالص، البروثرومبين تايم ده ماشي ايه لوحده هنا اهوت، ملوش علاقه بيه. لكن لكن له علاقه ايه بالاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم. فيوم ما فاكتور 8 يحصل فيه نقص وديفيشنسي، يعني حاله هيموفيليا، وبرده فاكتور 9 شرحه، البروثرومبين تايم هيبقى نورمال زي الكيس دي بالظبط، والبرولونجد هيبقى مين؟ اكتيفيتد ايه بارشال ثرومبوبلاستين تايم. ودي بالظبط الحاله اللي عندنا بالملي، البروثرومبين تايم كان نورمال اهو، والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم كان برولونجد، وشفنا ايه الحاله مع بعض في الكواجيليشن كاسكيد، حاله هيموفيليا ايه تيبيكال ما فيهاش يعني ايه احتمالات. هلاقي بليدنج بعد سيركمسيشن، بروثرومبين تايم سليم عشان بس ما نلخبطش، واكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم برولونجد قوي، دي تمشي مع حاله ايه هيموفيليا على طول ايه بدون ايه تردد. عندي what is the treatment of acute attacks of Meniere's disease، حطيت لي intravenous ibuprofen، البيتا هيستidine، بقل and intramuscular prochlorperazine.
وانترافينوس مورفين وانترافينوس ترامادول. الحقيقه اللي فيري سبيسيفيك في وسط كل دول للموضوع ده اللي هو ايه؟ البروكلوروبيرازين. ده فيري سبيسيفيك لحالات المينييرز ديزيز. فده دواء لازم يتعرف سواء بكال او انتراماسكولار، ممكن ويز مختلفه، ولكن في نهايه الامر اذا تكلمنا على المينييرز ديزيز فالبروكلوربيرازين ده الافكتيف في علاج الاكيوت اتاكس كويس جدا جدا جدا. فانا لو هختار اجابه سؤال acute attack of Meniere's disease اعالجها بايه؟ لا الايبوبروفين ولا الهستidine ولا المورفين ولا ترامادول، هختار مين؟ البكر اور انتراماسكولار ايه؟ بروكلوربيرازين، اللي هو ايه؟ بكر بروكلوربيرازين. هو ده الدواء اللي كان سبيسيفيك بقول لايه؟ للمينييرز ديزيز بدرجه ايه؟ عاليه. عندي هنا السؤال ده 47 years old alcoholic presents بحوالي 24 ساعة history of severe epigastric pain. هو alcoholic وجاي له epigastric pain جامد radiating للباك. خلاص أنا once البيكتشر دي قدامي acute epigastric pain radiating للباك في alcoholic، مخي دايما يروح على حاجة إيه؟ acute pancreatitis حصل معاها نوزيا وفوميتنج طبيعي مع البنكرياتايتس. الاكزامينيشن هنا ابيجاستريك تندرنس وريجيديتي برضه ماشيه مع الاكيوت بانكرياتايتس. ما هي رادييتنج للباك دي كانت هي الكلو، خدوا بالكم ابيجاستريك بين رادييتنج للباك. واحد يقول لي ما الدايسكتنج ابدومينال اورتيك انيوريزم ممكن ترادييت للباك؟ نعم ممكن ترادييت للباك، ولكن غالبا العيان هيجي بكولابس وفينتنج، يعني دي من الحاجات اللي على طول بيدخل فيها في كولابس. والبيبتيك ألسر بيرفوريتد لما تيريتيت البنكرياتايتس من البوستيريور وول بتاعها ممكن تدي بين رادييتنج للباك، ولكن غالبا هيكون ايه العيان من الهيستوري ممكن بنشوف الهيستوري اوف بيبتيك ألسر بيبقى واضح عنده كتير منهم. الانفستيجيشنز بينت ماكروسيتيك ايه؟ انيميا، وهي الحقيقه مع الاكيوت بانكرياتايتس بتبقى فيه ابنورماليتيز في الليبيد وانكوربوريشن في الليبيدز في السيل ممبرين بتاع الار بي سيز بطريقه بتخليها ماكروسيتيك. ده ان ما كانش فيه اسوشيتد كرونيك بانكرياتايتس، الالكول يعمل برضه كرونيك اليمنت اوف بانكرياتايتس، تقلل الافراز الفاكتور اللي بيفصل فاكتور بي 12 من البايندينج بروتين بتاعه، ده المفروض بيفرز بالبنكرياس. لو في element of chronic pancreatitis مع الالكول، العيان ده ممكن يكون عنده underlying deficiency في البي 12 نتيجه انه مش عارف ينفصل من البروتين بايندر بتاعه اللي موجود في الفود، لان البنكرياس مش شغال كويس. فده ممكن يكون associated مع حاجه مسبقه، يعني مش وليده اللحظه، ولكن ليكوسايتوزس بتحصل مع البنكرياتايتس بالنيكروزس في التيشوز. الليكوسايتس تبدا ايه؟ تبقى ايه؟ تزيد في العدد عشان تنجلف النيكروتيك ماتيريالز دي، تلاقي فيه ليكوسايتوزس حاصله. هايبرجلايسيميا فيري كومون معاه من الاستريس نفسه بتاع البنكرياتايتس، وعدم قدرته على انه يريليس اناف انسولين ممكن تدخل في هايبرجلايسيميا، الانسولين مش كفايه. prolonged clotting برضو من الحاجات اللي ممكن تحصل ككومبليكيشن في السيفير بانكرياتايتس لو حصل كونسامشن كواجيولوباثي، ان الكواجيليشن فاكتورز تتاخد في الهيموراجيك بانكرياتايتس عشان توقف البليدنج، ويحصل كونسامشن للكواجيليشن فاكتورز، وتبص تلاقي حصل ايه؟ prolonged clotting في البلاد، لان الكواجيليشن فاكتور كونسيومد في محاوله توقيف الايه؟ الهيمورج اللي حاصل. هنا بيسألني what is the cause of this abdominal pain. هو من البداية لازم تطلقت alcoholic ومعاه epigastric pain radiating للباك، دي يعني acute pancreatitis until proven otherwise. الابندسايتس بتوضع في الديفرنشال بتاعك اي acute abdomen لازم نضعها، ولكن هنا ما فيش pain في الروال رايت إلياك فوسا. هنا الاسندنج كولانجايتس ما بيتكلمش عن جوندس ولا حاجة في البيلياري سيستم خالص. Acute Myocardial Infarction ممكن inferior wall infarction يدي epigastric pain، بس مش هيفسر لي الليكوسايتوزس والprolonged clotting والماكروسيتيك انيميا والهايبرجلايسيميا. والعلاقه بالالكول هنا واضحه قوي مع البنكرياتايتس. رابتشر ابدومينال اورتيك انيوريزم قلنا العين بيجيب كولابس، صادم كولابس،
فكل الحاجات دي الحقيقه لما نضعها في الاعتبار نوصل لدايجنوز بتاع اكيوت بانكرياتايتس. طبعا الدايجنوزس الرئيسي او الجميل بتاعنا اللي هو بنقيس السيرم اميليز ونلاقيه اليفيتد، ده بيمشي مع التشخيص على طول. سيتي سكان بيشخص رائع، ولكن على قد السيمبل بيزك انفستيجيشنز الاكس راي ممكن تساعد. يعني لما بيبقى في بانكرياتايتس هنا اهوت كده بيحصل ايه؟ ان الانتستين والكولون حواليه بيحصل له نظام فورم لوكالايزد الياس، مش عارف يتعرف، فتبص تلاقي الجاسس مليانه كده ومش عارف يحركها، ففجاه كده من نتيجه الالياس حاصل هنا من البانكرياتايتس حاصل هنا، فمش قادر يحرك الجاز، وفجاه يقف الجاز في الليفت في الديسندنج كولون، دي اسمها كولون كات اوف ساين. يعني فجاه كده وقفت هنا اهوت، مفيش حاجه هنا، مفيش جازس. شوفوا في جازس في كل حته في الابدومين، يجي هنا مفيش جازس خالص، دي اسمها كولون كات اوف ساين. دي بسبب جازيوس ديستنشن في البروكسيمال كولون associated مع abrupt termination of gas within the colon usually at the level of splenic flexure. منطقه البنكرياس هنا اهوت مع وجود الالتهاب بيحصل لوكالايزد الياس، تلاقي الجازيوس ديستنشن اهو وفجاه واقف هنا كأن اتقطع فجاه، كات اوف ساين. فدي تساعد في تشخيص الاكيوت بانكرياتايتس، لكن ما تغنيش طبعا لوحدها عن ان الاميليز يبقى بنقيسه يبقى عالي، سيتي سكان طبعا اللي موجود يبقى رائع. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.